السلام عليكم. خلينا نروح على كاكيا من نشوف ايش جايبه اليوم. كاكيا من وين انت؟ حياني موجود حبيبي. قلبي ايش عندك اليوم؟ بو على اليوم شو عندي؟ باع ما شاء الجمال، باع الله. الرخص. بيش قل لي إذا بس بيش. دقيقة خلينا نحكي. لا اهم شيء احنا السعر، اهم شيء السعر. هذا لا غير اشوف لك الجمال. انا مش قد اشوف لك العباية. ما شاء الله. بس شوف. غير اشوف لك اياه بعدين تقول لي بيش. والله صحيح. شوف بس شوف الجمال، بس شوف الديكور. شيء رهيب عمي، هذا شيء يعني رهيب. ما اعرف شلون اوصف لك اياه كاك رهيب والله مصطفى يا أبا. حبيبي. كاكيا من إذا قول لي بيش. اقول لك بيش. والله طق قلبي، انا اريد اعرف السعر. 20,000. 20؟ إيه. شاقه صدق. 20,000 زين. 20,000 هذا ب 20 بعد. شنو بعد كاك مصطفى حبيبي؟ مو هذا شيء رهيب، شيء حلو، شيء جمال. مو هذا مو كان 35 سويت حبيبي. ما هاي تخسر. خاطر عيونك. ايه خاطر عيونك، خاطر عيونك ب 15 زين. ادري ب 15 صدق لو كذب يعني. حبيبي احنا ما بالعقلة. نكذب. الله سبحانه هذا ب وتعالى 35. الله سبحانه وتعالى ما يحب الكذب. واللي يجي عندك ورسول يا عليه الصلاة صاحبي مو- والسلام يقول امتي كل شيء يسوون بس ما يكذبون. رحم الله والديك. احنا ما جزاك نحب الله الكذب خير. ان شاء الله. والله صدق. الله بس يبعدنا عندك من قياسات الكذب. من كاكيا من كل شيء اكو حبيبي. كل شيء اكو. هاي ما شاء الله رهيب والله. ما شاء الله تبارك هذا الرحمن. ينلبس لو بس مو زنجير كاكيا من. تجيني متاخر تقول لي وينه؟ والله يا زين أبا، كاك هذا شيء مصطفى رهيب، مو ما تجيني شاء الله. متاخر. والله بارك الله زين فيك. حبيبي. شيء كلش حلو. رحم الله والديك عاش جربك ايدك. يعرفك بعد. حياتي رحم الله والديك عيوني عاش والديك ايدك عيني قلبي. كاكيا من عاشت ايدك. اشكر.